قال المستر بلس: إن الدين الإسلامي هو العقبة القائمة في طريق تقدم التبشير بالنصرانية في إفريقيا، والمسلم هو العدو اللدود لنا. لأن انتشار الإنجيل لا يجد معارضا لا من جهل السكان ولا من وثنيتهم ولا من مناضلة الأمم المسيحية وغير المسيحية. وليس خصمنا هو العربي الذي يرتاد البلاد للتجارة بالرقيق، بل إن هذا الخصم المعارض هو الشيخ أو الدرويش صاحب النفوذ في إفريقيا أكثر مما هو كذلك في فارس. فالشيخ والدرويش يجوبان شواطئ البحر الأحمر والنيجر والمغرب، ويبثان في الأهالي أن المهدي سيظهر وسينشر الإسلام في كل الأقطار. ويقول المستر بلس: إن طلبة الأزهر يعتقدون بالمهدي، وأما المغاربة فلا يزال يدور في خلدهم إمكان الجهاد، وأن الملحمة الكبرى بين أوروبا والإسلام ستنشب في غرب إفريقيا أو في شمالها. دخل المبشرون الكاثوليك ربوع إفريقيا منذ القرن ال15، وبعد ذلك أخذت ترد إرساليات التبشير البروتستانتية إنكليزية وألمانية وفرنسية. ولم تهتم جمعية الكنيسة البروتستانتية بالتبشير في إفريقيا الغربية إلا منذ سنة 1804، حيث تعاونت إرسالياتها وانكفأت على الكونغو، وهذه الجمعية تقاتل الآن بمؤازرة الأسقف صموئيل سلطة الإسلام المتدفق في النيجر الغربية. وفي سنة 1819 اتفقت هذه الجمعية مع الأقباط، وأنشأت في مصر إرسالية عهدت إليها نشر الإنجيل في إفريقيا الشرقية، وقررت إرسال مبشرين إلى الحبشة، ولكنها فشلت على أثر المنافسة بين اليسوعيين والبروتستانت. ثم أخذ المبشرون السويديون والإنكليز يرتدون غرب إفريقيا، وتبعهم مبشرو المدرسة الجامعة فهبطوا مدينة منباسة. ثم عززت ألمانيا إرسالياتها عقب اتساع مستعمراتها، لكن سرعان ما ظهرت المنازعات بين الكاثوليك والبروتستانت، وكان أهم ذلك في أوغندا بين مبشريها الوطنيين والرهبان البيض الذين أسس إرساليتهم الكاردينال لافيجري. وتوافد المبشرون على إفريقيا الوسطى عقب بعثة ليفينتون وستانلي سنة 1878، فاقتسموا مناطقها مع اختلاف جنسياتهم بين ألماني واسكتلندي وإنكليزي. وهؤلاء انتشرت إرسالياتهم بدون انقطاع من شرق إفريقيا إلى أواسطها، وجاءت هذه الإرساليات بنتائج حسنة. أما بلاد المغرب فلها مبشرون خاصون بها ترسلهم جمعية تبشير شمال إفريقيا، وهم منتشرون في المغرب والجزائر وتونس وسائر بلاد المغرب، ومنهم المبشرون والأطباء التابعون لهم. ولقد شاع أن ذوي الأمر في فرنسا وإيطاليا حانقون على رجال التبشير، إلا أن حاكم الجزائر طمأن الأسقف هرتزل في الأيام الأخيرة، وصرح له بأنه ينظر إلى أعمال المبشرين ببعض الاستحسان. وقبل الانتهاء من الكلام على إفريقيا، لا نرى بدا من الإشارة إلى جزيرة مدغشقر التي يقوم فيها المبشرون البروتستانت بخدمة مهنتهم بكل جد ونشاط. كان للمبشر هنري مارتن يدا في إرسال المبشرين إلى بلاد آسيا الغربية، فبعد أن أقام في الهند لبعض الوقت، عرج على فارس والبلاد العثمانية وتوفي سنة 1812، وهو الذي ترجم التوراة إلى الهندية والفارسية والأرمنية. ومن بعده أخذت إرساليات التبشير تشد الرحال إلى الأناضول وفلسطين، واتخذت لها مراكز في إزمير والقسطنطينية وبيت المقدس، وتصدرت للتبشير في صفوف النسطوريين على حدود فارس والسلطنة العثمانية، وفي صفوف اليعقوبيين فيما بين النهرين. وفي مقدمة هذه الجمعيات لجنة التبشير الأمريكية، إلا أن جمعيات اليهود الإنكليزية سبقتها إلى بعض البلاد العثمانية مثل إزمير والآستانة وسلانيك، فافتتحت فيها مدارس دينية ومعابد. ومنذ سنة 1849 أخذت ترد إرساليات أخرى على هذه البلاد. وأصابت لجنة التبشير الأمريكية منطقة قبائل النصيرية في سوريا، فأخذت على عاتقها تنصير هذه القبائل، وذهب قسم من هذه الجمعية إلى بلغاريا لينفذ خطته هناك.
وبعد حوادث سنة 1860 في سوريا، توجهت الأنظار إلى جبل لبنان، وبعد 10 سنوات انتشرت لجنة التبشير الأمريكية في البلاد العثمانية. أما موقف الحكومات الإسلامية أمام إرساليات التبشير فكان يختلف باختلاف البلاد، فالقبائل المستقلة في بلاد العرب لها عداوات للمبشرين، وبلاد الفرس سائد عليها نفوذ روسيا، والسلطة الإسلامية في القطر المصري اسمية فقط. وكانت الحكومة العثمانية تبدي ضروب الاستبداد نحو المبشرين على اختلاف مذاهبهم، بسبب الدور السياسي الكبير الذي يمثله نفوذ المبشرين. على مسرح المسألة الشرقية، كانت معاملة الحكومة العثمانية للمبشرين تتحسن بواسطة سفراء الولايات المتحدة. ولقد شمر المبشرون عن ساعدهم في ترجمة الكتاب المقدس إلى كل لغات الشرق بأسلوب سهل يتسنى فهمه لكل الطبقات. وأكبر ما يثير قلق المستر بلس مؤلف هذا الكتاب هو الدور الذي ستقوم به الدولة العثمانية في الحوادث المقبلة، وما دامت أنظار القبائل السنوسية متجهة نحو السلطنة العثمانية التي يحكمها أمير المؤمنين، ستكون الأخطار موجودة. انتشرت إرساليات التبشير في الهند عقب إرسالية جمعية لندن التبشيرية التي قام بها كاري، ثم تبعتها الإرساليات الأمريكية والإسكتلندية والهولندية، وكلها تؤدي وظيفتها بنشاط وتقوم بأعمالها بكل دقة. وكان كل هؤلاء في بادئ الأمر قد وقعوا في الحيرة لأنهم لم يعلموا بمن يبدأون في التبشير، وهل يسهل بث النصرانية في البراهيمي أو المسلم أو الهندي العامي؟ ثم اهتدوا إلى التقاط الأطفال الذين يعضهم ناب الفاقة والفقر، فيحسنون إليهم ويستجلبونهم نحوهم. قرر مؤتمر التبشير الذي عقد في شيكاغو أن ينظر في وسائل تعميم التبشير في الهند ونشر النصرانية، وتفسير تعاليمها بين كل طبقات الأهالي. يوجد في شبه جزيرة الملايو عقائد ونزعات سقيمة، لأن أهالي هذه البلاد اعتنقوا الإسلام في القرن الثالث عشر، وأدخلوا به ما علق من عقائدهم القديمة، ثم اقتبسوا شيئا من مذهب الكاثوليك عقب ظهور البرتغاليين، ومن مذهب البروتستانت بعد استيلاء الهولنديين على هذه البلاد. الصين فيها مسلمون كثيرون بعددهم قليلون بالنسبة إلى مجموع سكان البلاد، وتاريخ ذهاب إرساليات التبشير إلى الصين يرجع إلى سنة 1813، ولما افتتحت الثغور الصينية بعد ذلك انتشر فيها المبشرون والأطباء والممرضون التابعون لهم انتشارا هائلا، واتسع نطاق أعمالهم وجاء بثمرات كثيرة.